الاخوان، السلام عليكم، سلام الله عليكم. انا معكم في رحله جديده، انطلاقة ان شاء الله غادا تبدا من المدينة ديال وزان اللي هي هذه في اتجاه الشمال ان شاء الله. المراحل وهي وزان، شفشاون ان شاء الله، اقشور، وادلاو، المرور على وادي فرطن الى واد القنار ان شاء الله، ومن بعد نشوف. بغيناكم تبقاو معنا في هذا الفيديو هذا والرحلة ان شاء الله. الله يدير الخير، الله يكمل بخير. مدينة وزان هي هذه اللي ما عمرو شاف، مدينة ديال وزان اللي ما عمرو شافها راه هي هذه. هي راه زوينة، مدينة زوينة، مدينة سياحية. واللي كتميز بالجبال ديالها اللي هي غادي نتجهوا دابا الطريق ان شاء الله اللي غادي نشدو، وهي هذيك راه هي مرور بدوك الجبال الى شفشاون ان شاء الله. يلا بغيناكم تبقاو معنا في هذا الفيديو. السلام عليكم اخوان. من بعد ما خرجت دابا من وزان راني غادي شاد الطريق ان شاء الله اتجاه شفشاون. كاين معايا زكريا، ها هو تا هو زكريا الشجاع. كاش الشجاع، زكريا الشجاع. قال لك انا باغي نتحدى هاد الطراجيات، قلت له مرحبا مرحبا تريني مرحبا، اللي بغى يجي مرحبا. كتزيان الطريق هنايا شوية، ما كاينش الطلوع تقريبا كلها فوق، ولكن باقي واحد الجبل اللي باقي شوية قاصح فيه تقريبا شي 7 كيلومتر 8 هكاكيا، l'altitude ديال 16% هو اللي غادي يعصرنا شوية دابا. يلا تغدينا، نتمناو من الله عز وجل الدو السالبه ديك الماكلة تبقى في كرشنا. راك عارف مع التقلو وكتعفس في دار راه ما كيرحمش. ولا بعدا كاين راه نقص شوية ديال الثقل لان بدلت ال pack البشكلات. باش خففت شوية من داك الثقل. الثقل ما كينفع بوالو. مثلا غادي دير سيمانه ولا 10 ايام تبقى مشارجي ماريو كله هزو معاك وهز معاك 12 والغراره، لاش داكشي؟ راه كاينين الحاجات ساهلين تبارك الله، داكشي كيتباع غير الانسان يدبر عليها في l'occasion، داكشي خفيف. ها هو les packs شوية اللي شوية بلاصتو ديال الثمن عند هادوك الناس ديال الثمن، ولكن راه شاني نقول لك راه كاين فرق كبير بينه وبين ال pack، بين ال Rack Pack ماشي بحال هذا ديال ال Ortlieb Gravel، لأن شوية خفيف. راه كتهز السيكان كاملين ما واصلينش كيلو، الاخرين راه واحد فيه كيلو لارو خاوي. كنشكر خويا عبد الحق من هذا المنبر. اللي يقرب علينا يقرب لنا الحاجة اللي هي صعيبة شوية باش غادا توصلنا. راجل طيب الله يجازيه بخير، الله يبارك ليه والله يعاونه، الله ييسر ليه الامور، يصلح ليه الذرية. من هذا المنبر راه زعما كاين راه خفف عليا والله الا خفف عليا بالله. شيطه كنحس بها كتروندي في الطريق، ماشي بحال الاخر. الباك الاخر راه كيبغي بنادم غيدير شهرين، 3 شهور، عام، 6 شهور، خصو يهز اي حاجة، ماشي مشكلة. دير 10 ايام 20 يوم، bac gravel احسن، خفيف. خفف عليا الصراحة ديال الله، الحمد لله. دابا شوية ديال الريح معاكس، كاين الريح معاكسنا دابا. الطريق ان شاء الله نحيدو هاد les intervalles، من بعد نوصلو لهداك الطلوع نطلعو ان شاء الله. ما كرهتش ندخل الشاون اليوم بالليل، شوف شاون ندخل لها اليوم بالليل راه مزيان. هنا الحال سخون، كازا مغمم، الشمس نهار سخون. تقريبا غادي تبقى تكون زعما باقا شي 70 كيلومتر شفشاون. غيبدا الطلوع حتى الفوق لهيه، ومن بعد عاد باش راك عاوتاني الهبوط، طلوع هبوط طلوع هبوط هنايا في هاد الطريق هادي. ولكن زوينة زوينة الطريقة نقية. شي طلعت لي 10 ما تفوتهاش، 10 كيلومتر في الساعة ما تفوتهاش، طالعة ديال تكون شي 16% ديال l'altitude، يعني free غتكون واصلة شي 1600 ولا 2000. زكريا بقى اللور، راه هو يلاه جاي. اسيدي برافو عليه، والله الا برافو عليه، ما عندي ما نقول. اول مرة كيدير التراجيات، اول مرة كيخرج، برافو عليه. زكريا انا من بعد ما قطعت واحد 30 كيلومتر من وزان تقريبا، قربت لسوق الحد. دابا انا كنتسنى في الدريجي ما الله، ومن بعد ان شاء الله غادي نتوجهوا لشفشاون. تقريبا باقا شي 40 كيلومتر، 44 كيلومتر كاع شفشاون. سوق باب الحد غتكون باقا لي تقريبا شي 34 هكا. نتمناو من الله عز وجل نوصلوا اليوم بالليل قبل المغرب نشفشاو. فيديو اخر. انا دابا ان شاء الله قربت لشفشاون، يلا فت سوق باب الحد. غادي ان شاء الله في الطلوع الطلعة هذه. بدات طلعت هي قاصرة. الزيتون تبارك الله موجود هنا. قرب يطيح المغرب، قرب يطيح الظلام، بقى تقريبا شي 26 كيلومتر لشفشاون. زكريا محارب تا هو، زكريا المحارب. يلا زكريا عفس لي البيضة، عفس على رجليك شوية، عفس. دابا ضربنا 40 كيلومتر، باقا تقريبا شي 26 كيلومتر باش ندخلو لشفشاون. واحد 9 كيلومتر مشحرة ديال الطلوع اللي منا كتدخل ال centre ديال شفشاون. نقرب يعني. سالي الطلعة، دابا كاين الهبوط. هي زوينة هنا، الهواء نقي، باقي الدنيا خضرا، سبحان الله. دابا انا دخلت لشفشاون، انا في centre ville ديال شفشاون، ها هي يلا دخلتها دابا بعد المعاناة شوية ديال الطريق، لان ظلام علينا الحال في الطريق. المهم تكرفسنا شوية مع الطلوع والتقول، الدري تا هو اول مرة تا هو تكرفس شوية، ولكن الحمد لله ما وقع والو. المهم دابا غادي نطلعو ان شاء الله ال camping الفوق، نقلبو على شي بلاصة فين طونتيو، شوفوا لما كاينش غادي نقلبو على شي بلاصة فين نعسو ان شاء الله. اخوان السلام عليكم، صباح الله، صباح الخير، صباحكم مبروك. بعد البارح ان شاء الله ما دخلنا شوية معطلين الليل، تقريبا شي 9:30 كوكينا 9، بقاو لينا شي kilométrage هنا في الطلوع ديال الشاون. طلعنا جينا لهاد ال camping هنايا في الشاون، ايوا ناسنا الله وفقنا ان شاء الله. ها هو كان شوية ديال المعاناة مع الطريق، هاي صديقتي هو أول مرة، الحمد لله مرت بسلام. المهم يلاه فقنا دابا ان شاء الله غادي نوجدو فطور ديالنا، فطرو نشوفو شنو غادي نديرو ان شاء الله بحول الله. يلا بقاو معنا في هذا ال vlog، غادي يكون زوين ان شاء الله حيت فيه الطلوع في هاد المناطق هادي الجبلية. راه هي الفوق، هي كاين شوية ديال الطلوع قاصح هنا، يعني الطريق اللي كتدي الاقشور من اللور ديال شفشاون. هاد ال parcours هذا كنت فدرتو، ولكن بغيت نعاودو، انا عجبني وزوين، ماشي فيه ما يتشاف، ومنطقة ديالو شوية نقية وتم عليه الله يعمرها دار، الناس مزيانين صراحة. ديال la tente اللي نعسنا فيها، نعست فيها هنايا بيكالاسيون مويا، دري صاحبي هو فين نعس. المهم دابا انا نوجدو فطور ان شاء الله، فطرو ديك الساعات نشوفو شنو غادي ندير. يلا انا دابا درت واحد البريد ديال اتاي طيب ان شاء الله، الله يسخر فيه. فطرو بعدا كاينه ما طونت عندي الدنيا كي دايرة دابا، ما غاديش يبان مزيان مع الطلال. حتى هو كيطيب، نفطرو ان شاء الله. انا دابا وصلت للقمه ديال الشاون الفوق، هنا كيبان واحد المنظر عجيب. هذه ان شاء الله غادي نكملوا مع الطريق هذه وغادي نمشيو ان شاء الله في اتجاه اقشور. هذا باقيين غاديين من الفوق ديال الشفشاون. الشاونه هي غاديين في الاتجاه دابا. كاين شي طليعات قاصحين. الطريق هذه كدير اقشور. السلام عليكم. زكريا الطريق هادي راه كاينه اللور ديال الشاون من الفوق، اللي ناقصه على الطريق اخرى اللي هي هذيك راه هي لتحت من ديزين دوك الطوموبيلات، ناقصه عليها تقريبا بواحد 12 كيلومتر 13 كيلومتر باش ناقصه عليها. اخوان بعد ما ضربت واحد الطلوع قاصح ما وصلت لهنايا، دابا غادي نبيكي. كاين على الهبوط، باقي على الهبوط دابا. الطريق راه هي على الهبوط. والطبيعة ما شاء الرحمن، طبيعة زوينة هنا ان شاء الله. الطريق هادي كاينه اللور ديال شفشاون من الفوق من جهة camping، هي فيها طلوع قاصح بزاف، تقريبا واحد الطلوع ديال 5 كيلومتر هكاك. دابا كاين بيكيو هبوط طلوع هبوط طلوع حتى الاقصر ان شاء الله. اخوان زكريا هو معايا بغا يدير واحد التليحه من هنا، قال لك دير لي فيديو، انا غادي نديرو ليه هذا الفيديو هذا. يلا سير خويا زكريا بشوية عليك، انا ما نأيدكش على التليحه هذه، ولكن صوتي فهمتيني. على الحي تضرب وطلع، عاد تقيس الماء.